السلام عليكم البنات. بالنسبة بزاف د البنات سقساوني كيفاش نقيو الغسالة ديالنا ونركبوها. انا نسيت في الاول، بالحق انا غادي نوريكم الطريقة اللي كنركب بها. اول حاجة هادشي هذا خصك ضروري تعمل nettoyage على الاقل واحد المرة في الشهر، ضروري البنات. حق ردوا بالكم، باقي ما مسحتها وكنركب هادو بلاتي. هاد البنات هيدا خصها تركب، هيا ركبت هادي تركبت. دابا كنجيو لهاد الصفايه، ضروري خصنا نغسلوها دائما. كتجي كتركب هنايا صافي. دابا هي تركبت صافي. دابا سمعوا البنات، كتسمعوا واحد الطق، عارفه تركبت. سمعتوا؟ دابا غادي نجيو الفرفاره هادي البنات، كنجيو كنحشوها هنايا. سمعتوها البنات؟ اذا ما سمعتوش ديك الطق فحال هي بلاتي، ها اذا ما سمعتوهاش عرفوا راكم ما عدلتوهاش مزيان. سمعتوها البنات؟ نتوما بحال هيداك خصها تكون. بالنسبة للبنات هنايا كيكون ملاح. انا دابا لقيتوني كنعمل nettoyage وقلت نشارك معكم. هنايا ها نتوما كتشوفوا هنايا كيكون ملاح. انا بالنسبة لي على نيت راه خصني نعملو، الحق انا ما غاديش نعملو دابا حتى تعطيني الاشارة. دابا بالنسبة لي اللي غادي نردها البنات، ضروري خصكم تسمعوا هاد الدقة. سمعوا نفس الشيء، سمعتوها راه باش كتعرفوا بان فعلا صافي امور ديالها. انا دابا شنو كنعمل؟ دابا كنغسلتهم، دابا غسلت هاد المطاجوات وغسلتها، فرفرات غسلتهم. مع هاد الشباكي هادو البنات ماشي ضروري تغسلوهم حيت هما déjà كينقيو راسهم براسهم. طبعا البنات انا عندي هنايا بحال اللي كتشوفوا لقيتوني ان شاء الله من باستيه. انا نوريكم باستيه اللي عندي. انا كنستعمل هاد الباستيات هادو البنات، هادو الصراحة كيخرجوهم واعرين الصراحة. كتعمل وحده هنايا كتشدها، ضروري تسمعوا ديك الطاقة. بالنسبة لهنايا البنات ملمع، كتفتحوه كتعليوه هيدا كتفتحوه بحال كتشوفوا هنايا كيكون ملمع. انا déjà لقيتوني غادي نعمل ملمع، غادي نشارك معكم. انا كنستعمل هاد النوعية هادي، انا كنستعمل هاد النوعية، غادي نشارك معكم الطريقة. كتجيو هنايا كتعملوه هاد البنات، راه غادي يبقى يكب حتى كيتعمر راسو. دابا غادي تشوفوا بان تعمر، غادي يخرج من دابا. شوفوا دابا هو تعمر، يعني دابا ما غاديش نزيدو البنات. انا بالنسبة لي راه كيبقى بمدة طويلة، حيت انا ما كنستعملش الماكينة دائما، وكترجعوا تشدوه. سمعتوا البنات الطاقة؟ راه ضروري خصكم تسمعوا هذا الصوت هذا. والا ما غاديش تكون جدت صافي البنات. بحال قلت لكم دابا انا كنعمل ال nettoyage، انا وريتكم هنايا كتكون بالنسبة لي كنعمل pastille، هنايا كنعمل produit، هنايا هادي كنعمل ملح. دابا انا ملح ديك الساعة غادي نعملو. بالحق انا دابا ما نحتاجوش، انا ما كنستعملش دائما. بالنسبة للبنات انا عندي هنايا كنعملو كيسان، حاجة غير صغيرة. بالنسبة البنات واحد الملاحظة، بزاف ديال البنات كيقولوا بان la lavadora ماشي اقتصادية. لا حبيبه ديالي، هذه اقتصادية بزاف. بحال اللي كتشوفوا البنات هذه اقتصادية بزاف. هنايا كتعمل كيسان، انا ما عنديش ديك فرشيطات بوحديتهم، ديك الطبقات فرشيطات انا ما عنديش، انا عندي مطاد فرشيطات وصافي. هنايا كنعملوا طبيصلات، هنا تقدر تعمل مغرفات ديك طوالين او شي حاجة. بالنسبة للشبكه البنات، هذه هي الشبكة التحتانيه. هنايا البنات هذه هي الشبكة ديال المغارف وموس. هنا كتكون مطا بحال اللي كتشوفوا، هذا هو مطا. هنا كنعملو مغرفات متشوكه مواس، المهم داكشي هنا كيكون قشرة د البطاطا، المهم اي حاجة كتكون هنا. ياكم. دابا هنايا الطبيصلات، هنايا كيكونوا طباصل، طباصل تقدر تعمل حتى الطناجر البنات، كاسويلات، مقالي، كلشي كنعمل فيها الصراحة. الحق بالنسبة لينا حنا العدد الصغير ما كنستعملوهاش دائما، حيتاش ما كنعملوش بزاف القشاشه حنايا. بحال اللي كتشوفوا هاد البنات هيدا كتخشيوها، هذه هي الطريقة د الماكينة البنات. حقا البنات هذه بالنسبة للناس اللي عندي الدار كبيرة راه ما شاء الله واعرة، وما كتقتصد في الضو والماء، هذه ما كتديش الضو والماء. بالنسبة للبنات عرفتش الكاميرا، بالنسبة للبنات هذا هو ال programme ديالها. بحال اللي قلت لكم، ها هي الورقة اللي كتجي معاها باش تعرفوها هي فعلا اقتصادية، ما كدير لا الماء لا الضو. بحال اللي كتشوفوا هادوما هادو ديالها ياكو. بالنسبة للبنات هنايا كيفاش كتبداو تخدموها، كتعملوها هيدا، كتشعل لك الضو هنايا، اذا شعلت لك الضو هنايا كتكي عليها، كتعطيك هي هنايا 45 دقيقة، هنايا كتعطي 45 دقيقة. واخا كتشوفوا 3 ساعات، انا ما كنعملهاش على 3 ساعات. بالنسبة هذا اللي يعمل طنجر يعملها 3 ساعات. بالنسبة اذا شعل هذا الضو هذا كيكون كاصو ملاح. في الاخر الفيديو غادي نوريكم الملاح اللي كنستعمل. هنايا اذا شعلت بوله حمراء راه خصو ملاح. هنايا اذا تشعلت هذه كنعملو ديك liquide ديال الملمع اللي وريتكم دابا عاد اللي عملته. طبعا ملي كتساليها كتكاليها، كتكالها هذه. انا طبعا دابا بلاتي انا غادي ندور معكم، حيت déjà انا قلت لكم غادي نعمل nettoyage، ضروري خصكم مرة ومرة تدوروها. صافي ملي كتفتحوها كتفتحوها غير هيدا، هذه الطريقة ديالها. بحال قلت لكم البنات هذه اقتصادية بزاف والله العظيم البنات، غير شريوها على ضمانتي، راه اقتصادية ما كدير لا ضو ولا ما. بالنسبة لي انا البنات غادي نعمل nettoyage، غادي ندوزها، غادي نعمل هاد الشباكي ديال البوطه. انا هذه ما عندي ما نعمل بها حتى شي، غادي نعمل غير nettoyage دابا ليها. غادي نستعمل هادي ديال البوطه، كتعرفوا ديك الحدايد البوطه انا كنستعملهم هنايا. كنعمل دوره الصدر. هانتوما شفتوا الشباكي كنعمل البنات حتى الريوس، ها هما كيتنقاو كيرجعوا كيحمقوا الصراحة البنات والله العظيم الاقتصادية. هادو ستيتوين اللي غادي يعرضوا لكم منو هنايا. هذه الطريقة البنات الماكينة، وكتخرجوا ما شاء الله كيحمقوا. بالنسبة للبنات انا دابا شنو غادي نعمل، هي غادي تدور غادي نعمل شي قشيعات عندي هنايا، قلت هذاك ندورها بهم. واخا هي normalement ملي كتكون باغية تنيطويها ما تعمل حتى شي حاجة فيها. حقا انا هادو déjà كنت وسخوني كنت نعملها. البنات واحد الملاحظة، هاد الموطه هذا اللي مفوقين ما خصوش يتعمر بزاف، هاد الموطه هذا اللي مفوقين ما خصوش يتعمر، حاجة ثقيلة خصها تكون من تحت normalement. الا قلت لكم انا ما عنديش شي حاجة غادي نعمل غير هيدا بنات. بحال قلت لكم هاد المغارف اللي طوالين داكشي نعملوهم هنا في هاد الموطه هذا. ديك الساعة البنات كنشوفوها صافي. هي بحال اللي كتشوفوا كتسمعوا البنات، هي كتكب الماء. هذه البنات والله العظيم غادي تنفعكم بزاف. بالنسبة للبنات انا هاد الملاح اللي كنستعمل، كنستعمل هو والصابون ديالو و ملمع ديالو نفس الماركة.